السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما بنعمة وصحة وستر. النهاردة جايبالك تركيبة ولا اروع. مهما كان درجة التصبغ ومهما كان درجة الكلف ومهما كان درجة النمش، بصي هتخلي الدنيا عندك ولا اروع. بس التركيبة دي نفذيها زي ما بقولك. لو عندك قاعدة كريمية هتاخدي منها 5 معالق. لو ما عندكيش قاعدة كريمية هتجيبي لي اي كريم بتستخدميه، اي مسمى عادي جدا، لان احنا ناخد حاجه بسيطه. عايزه تستخدمي ريتش بانسينول عادي، عايزه تستخدمي بيبانسين عادي جدا جدا جدا، بس انا مش عايزه اتقل عليكي. انا عايزه الكريمات المتاحه واللي في متناول ايدك. كريمك المرطب وشكرا. البانسينول حلو جدا، والكريمات العاديه خالص حلوه جدا. هتجيبي لي 5 معالق من الكريم او 5 معالق قاعده كريميه او علبتين ريتش بانسينول، تمام كده. وتحطيهم في علبه معقمه ونضيفه. معلقة واحدة من الكبيرة بتاعة الطعام زيت ورد، ويكون زيت ورد أصلي. كمان معلقة واحدة زيت سمسم. نص معلقة صغيرة من معالق الشاي زيت خروع. هتقلبي كويس جدا جدا لحد ما يندمجوا مع بعض ويبقى ملمسه الزيت يختلط بالكريم. تمام كده. هتجيبي لي أنبول واحد كابرون من الصيدلية، أنبول واحد، وتفضيه على الخلطة دي. وانتي في الصيدلية هتقولي له عايزة أنبول كولاجين إيفا كولاجين، أنبول صغير كده. هيقوم معاكي بالواجب بصراحة. يبقى هتحطي الكابرون وهتحطي الأنبول الكابرون، تقلبي كويس جدا جدا جدا. الوصفة دي لا تبقى بشرتك فيها زيوت ولا ميك اب، معلش مش تليط وخلاص. لازم بشرتك تبقى نظيفة جدا ومهيئة لاستقبال الوصفة، ومش في اي وقت تحطيها. زيت الورد يعامل معاملة المقشرات، فهتحطيها بالليل كل يوم لمدة نص ساعة وبعدين تشطفي وترطبي. كل يوم لمدة نص ساعة وبعدين تشطفي وترطبي. تمام كده. كمية بسيطة جدا، قد مقدار مثلا حباية البسلة على بشرتك، وتوزعيها وتسيبيها لمدة من 20 دقيقة ل30 دقيقة. حلو كده قوي. بعدين تشطفي وترطبي. عايزة تعملي سكراب حلو تعمليه مثلا، انا مش هقولك اعملي سكراب كل يوم، بس على الاقل اغسلي بالغسول اللي احنا عاملينه اللي هو بتاع نابلسي شاهين، او غسولك اللي احنا عاملينه بصابونه الجريسلين. اي غسول تنضفي بيه بشرتك وتحسي انها نظيفه مش مزيته وما فيهاش اي اثار لاي حاجه. تمام كده. طيب السكراب اللي ممكن نعمله يا ستي كل يوم وانت بتشربي القهوه بتاعتك، كل يوم شيلي التلوه بتاعت القهوه دي، عينيها في علبه معقمه كده ونظيفه. حوشي لي 5 من تلوه القهوه، 5 معالق من القهوه بقى اللي انت بعد ما شربتيها. انا عايزه القهوه مستويه، مش عايزاها مش مطبوخه، مش عايزاها بودر عاديه، لا عايزاها مستويه ومغليه وتكون انت شربتيها ومستويه حلو كمان عشان ما تجرحش بشرتك. ماشي. وتحطي لي الخمس معالق تلوه القهوه دي في برطمان صغير، وتحطي معاهم معلقه واحده او 2 عسل نحل، ويعني نص معلقه كده بقى، نص معلقه سكر، وريت يكون مطحون، مش عايزاه برضو سكر خشن يعني. السكراب ده تعمليه مثلا مرتين في الاسبوع او مره واحده لو بشرتك دهنيه ويبقى خفيف جدا يعني في ثانيه الا ثانيه. مرتين لو مره واحده لو بشرتك جافه، مرتين لو بشرتك دهنيه. يا جماعه كل واحد دكتور نفسه. عشان انا مش بقول قرآن. مش لما اقول لك انا ساعات ممكن اتلخبط على فكره، ممكن اسرح، فوارد. انا بقول لك لو بشرتك دهنيه يبقى مرتين في الاسبوع، لو بشرتك جافه يبقى مره واحده. الناس اللي بتقول لي البشره الجافه، لازم البشره الجافه كمان يتعمل لها سكراب يا جماعه. لازم يتعمل لها سكراب عشان تبقى مهيئه لاستقبال الماسك. البشره الدهنيه دي بقى مزيته على طول الوقت زي حالاتي كده وعرقانه وكده، فلازم برضو تتنضف ويتعمل لها سكراب. ايه فايده ان انا احط حاجه وانا المسام عندي مقفوله اصلا مش هتستوعب حاجه. الناس يا جماعه اللي الوصفه ما بتجيبش معاها نتيجه، اكيد انت مش منظفه مسام بشرتك كويس علشان تستقبل الوصفه، عشان البشره تبقى مهيئه للاستقبال. انا عندي هنا كفر على المسام، هل الكريم ده هيخترق الكفر؟ ما هو لازم تنضفي كويس علشان الدنيا تبقى كويسه وتستقبل الوصفه. حطيها على رقبتك وعلى ايديكي، تحفه التحفه التحفه التحفه. الوصفه اللي بعد كده هقول لك على كريم مش ممكن تتخيليه، بيعمل تقريبا كل حاجه برضو. هنخدمه في وصفه تانية وهيبقى الدنيا زي الفل.
مش بكتر الماسكات، مش اي ماسك. انا قبل امان انت كل يوم حيرتينا، كل يوم بتعملي وصفه. لا يا حبيبتي، الوصفات لازم تبقى روتين. يعني انت لو بشرتك لقيتيها اتحسنت على وصفه وجابت معاكي نتيجه، مجرد ما تستخدميها ماكسيمم اقصى حاجه 3 اسابيع شهر، خلاص فقدت صلاحيتها. البشره خدت عليها وتعرفت عليها، مش هتجيب معاها نتيجه تاني. فهتفصلي حتى لو الوصفه دي جابت معاكي نتيجه، وتستخدمي اي وصفه تانيه وترجعي للوصفه بتاعتك تاني. لو كانت كل الوصفات بتجيب نتيجه وبتفضل شغاله معانا، ما كانش كل يوم في وصفه جديده او كريم جديد او منتج جديد او دواء جديد. عشان كده بقول لك يعني معلش يا جماعه نشغل بس مخنا شويه. معلش طولت عليكم، بس الوصفه حلوه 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 حلوه. نصيحه مني، اي كريم في الصيف حطيه في رف التلاجة لما تبقى بشرتك دافيه كده والكريم بارد، هيعمل معاكي افكت حلو قوي قوي قوي. وجربي. يلا سبسكرايب للقناه وروحي على القناه بتاعتي التانية اللي هي مع اماني منوعات وحاجات بنات، فيها شويه فيديوهات عجب والله العظيم. ويلا بينا، شكرا ومعلش طولت عليكم.